السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة عالم نور ناس. كنرحب بكم من جديد، وكنتمنى هاد الفيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال يا رب. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفة علاجية، واحد الوصفة طبيعية. كيف كتلاحظوا مؤخرا في هذه الآونة الأخيرة يعني كاينة واحد نزلة برد قوية اللي كتصيب الكبير والصغير. فواحد الوصفة اللي جربتها أنا شخصيا ولقيت عليها نتيجة، فقلت علاش ما نشاركهاش معكم. مكونات بسيطة جدا لكن المفعول ديالها كبير. يعني مسائل اللي هي طبيعية اللي هي متوفرة عندنا لكن كنجهلوا الاستخدامات ديالها. فاليوم ان شاء الله غادي نشوفوا معايا هاد الوصفة هذه، وغادي نشارك معكم كذلك واحد المادة اللي القليل اللي كيعرفها، يعني ما تعرفوهاش كاع الناس، لكن ان شاء الله اليوم غادي نحاول نتكلم لكم عليها. بالنسبه للاشياء اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفه ديال هذا النهار، كيف كتشوفوا معايا اشياء اللي هي بسيطه اللي متوفره عندنا في المطبخ ديالنا. فاليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم جوج ديال الوصفات اللي بالنسبه لي فهما وصفات سحريه، خصوصا في هذا الوقت هذا ومع هذا التقلب ديال الجو اللي كاين، اللي نسال الله سبحانه وتعالى يعني باش يرحمنا من عنده. وبالنسبه للماده اللي قلت لكم غادي نشارك معكم اللي هي هاد الماده الزجاجيه اللي كتسمى بالكريستال، وماشي هذا هو الاسم الحقيقي ديالها، انما الاسم العامي ديالها هو فليو. وهاد الكريستال هذا فهي ماده طبيعيه كتستخرج من النعناع الحار اللي كيجي من اليابان، وعنده بزاف ديال الاستعمالات. راه هو اللي تلقاو في معجون الاسنان، كنلقاو كذلك حتى في داك الغسول اللي كنستعملوا الفم ديالنا، كيدخل كذلك في صناعه العطور، كيدخل في الكريمات اللي كتساعد يعني على تسكين الالام. ومزيان كذلك حتى الناس اللي كتعاني من الشقيقه، الناس اللي كتعاني من السعال الدائم، يعني كيساعد في تنظيف القصبه الهوائيه. ووصفتنا اليوم فعلا فهي وصفة يعني لتنظيف القصبة الهوائية، الناس اللي كتعاني من الكحة، من هذا السعال، خصوصا في هذه الفترة هذه. فأول حاجة غادي كنحتاجو للشيح. الشيح وما أدراك ما الشيح، هاد العشبة العجيبة اللي أكيد كل شي كيعرفها، فضروري خاصها تكون عندنا في البيت. غادي نحتاجو كذلك العويدات ديال القرفة، فاكيد يعني البيت المغربي ما كتخطاش القرفه. كذلك هنا غادي نحتاجو القرنفل، وغادي نحتاجو النعناع اي نوع كان عندكم من النعناع. غادي نحتاجو حامضه كيف كتشوفوا معايا كنقطعوها. هنا عندنا المنطول اللي هو فليو. هاد فليو راه كيتباع عند العطاره، يعني كتمشيو عند العطار كتطلبوا منه فليو كريستال راه غيعطيه لكم. انا خديت هاد الكميه هذه تقريبا خديتها ب20 درهم. 20 درهم يعني هاد الحك هذا، لكن يعني هو راه كنستعملو فيه غير شويه. يعني هاد الحك هذا يقدر يدي لكم بزاف ديال الوقت، ويمكن لكم يعني تقسموه يعني 2 الناس او 3 الناس، غير خاصو يبقى في العلبه هكا، يعني يكون مسدود عليه مزيان، لانه هو فيه ديك الرائحه كتقدر كتخرج منه. اذا بالنسبه للوصفه ديالنا هي هذه. فاحنا كيف شفتوا معايا كل شيء طبيعي عندنا هنايا. بالنسبه لهذا المنطول هذا فانا ما غاديش نستعمله مع هذه الوصفه الاولى. كما قلت لكم عندنا جوج ديال الوصفات. غادي ناخذ واحد الكوكوت، هذه الكوكوط اللي كنت شاركت معكم. هنا غادي ندير فيها تقريبا غادي ندير واحد اطروت الماء حتى الاطر ونص ديال الماء. هنا كيبان لي الماء ما كافيش، فانا غادي نزيد شويه الماء كما قلت لكم، يعني ما بين اطرو حتى الاطرونس. كيف كتشوفوا معايا غادي ناخذوا هاد المكونات اللي عندنا، يعني اللي عندنا الشيح، عندنا القرنفل، عندنا عويدات ديال القرفه، وعندنا النعناع، وعندنا الحامض. بالنسبه للحامض فاحنا غادي نحتاجو حامضه وحده فهي كتكفينا. هنا غادي ناخذ تقريبا واحد 2 المعالق ديال الشيح، فضروري تنقيوه. عندنا تقريبا واحد العشق كبيره ديال القرنفل،
وغادي نستعملوا عويدات ديال القرفه، وغادي نستعمل دوائر ديال الحامض كيف قلت لكم، يعني غادي حاشتنا في حامضه، وغادي نستعملوا النعناع. بالنسبه للنعناع يعني كيف قلت لكم اي نعناع كان عندكم متوفر، يعني ماشي ضروري غادي نختاروا نوع من انواع النعناع. فهادو هما المسائل اللي كانوا عندنا. بالنسبه لهاد فليو فاحنا ما غاديش نديروه دابا، غادي نخليوه. هنايا الكوكوط ديالي غادي نسد عليها. لاحظوا ان درنا الماء، درنا المكونات اللي عندنا كامله هنايا، الا فليو فانا ما استعملتوش، فغادي نخليوه هو الاخر. هنا بالنسبه للكوكوط فاحنا كنسدو عليها وتنشعلوا البوطه، تنديروا الصفاره. فاش كتغلى وكتبدا كتصفر كنطفيو البوطه. بالنسبه للفليو فهو كيبقى اختياري في هذه الوصفه الاولى، سواء بغينا نديروه او ما نديروهش. ودابا غادي ندوزو للوصفه الثانيه اللي غادي نستعملوا فيها الحليب مع فليو. بالنسبه للحليب يمكن لكم تستعملوا الكميه اللي بغيتو، يعني على حسب عدد افراد العائله او الناس اللي غادي تشرب الحليب. فبالنسبه للحليب فاحنا تنديروه فوق البوطه حتى كطلع فيه الغليه. انا غادي نوريكم الكميه اللي غادي نستعمل. يعني انا هنا استعملت تقريبا 2 كيسان ديال الحليب، يعني 2 الناس اللي غادي يشربوا هذا الحليب هذا. دونك عندنا 2 كيسان ديال الحليب. هانتوما غادي تشوفوا معايا الكميه اللي غادي نحتاج، اللي غادي نستعمل في هذا الحليب هذا. الا ما كانش عندنا الحليب متوفر يمكن لينا نعوضوه بالماء. اذا حنا الاهم حاجه عندنا هو فليو، يعني الطريقه اللي غادي ناخذ بها هاد فليو هذا. انتم غادي تشوفوا معايا الكميه اللي غادي نحتاج. كيف قلت لكم يعني راه هذاك الحك اللي كناخذو ب 20 درهم، او هاد الكميه اللي خديت ب 20 درهم راها كميه كبيره. انتم هنا غادي تشوفوا معايا هو كيفاش داير، يعني كيبان بحال الكريستال، ماده زجاجيه، ماده طبيعيه. فهذا هو الشكل ديالو. هانتوما كتشوفوا معايا مجرد ما كنديروه في الماء فهو كيذوب، لكن يعني الريحه ديالو صراحه الريحه ديالو قويه قويه قويه. هانتوما كتعرفوا الريحه ديال الفليو اللي كتكون في معجون الاسنان اللي كنلقاوها، الا كتعرفوا واحد الماده كانوا تيشريوها الناس وتيديروا واحد الجبهه ديالهم تيقول لك يعني الناس اللي كيضر لهم الراس ديالهم وكتعطي واحد الريحه مجهده. بالنسبه للكميه اللي غادي نستعملو، هاد الكميه هادي راها كميه كبيره، فما غاديش نستعملو هاد الكميه كامله. شوفوا فقط هاد شويه اللي انا هنايا هو اللي غادي نستعمل. فقط هاد شويه هذا الا درتو تقريبا في نص لتر ديال الحليب فراه الدار كامله كتعطي فيها الريحه لدرجه ان العينين تيبداو يدمعوا. وكيف قلت لكم يعني هنا كنا غادي نستعملوا الحليب كنديروا حتى كيغلى. ملي تيغلى مزيان تنديروا فيه هاد الكميه هادي، ومني تنديروها يعني تنقربوا الوجه ديالنا لذاك البخار ديال الحليب اللي تيكون طالع تنشمو، وفي نفس الوقت يعني كنحاولوا اننا نشربوا هذاك الحليب وهو سخون كيكون فيه هاد الفليو هذا. وكيف قلت لكم حتى الا ما كانش عندكم الحليب متوفر يمكن لكم فقط يعني تكتفيوا غير بالماء. فمني كان الماء فاش كيغلى لينا بهاد الحركه هذه هكا كنحاولوا ندورو. حنا كنديروا داك شويه ديال الفليو القليل من الفليو حتى كنحيدوها اكيد من فوق العافيه، عاد كنديروه وتنقربوا الوجه ديالنا وكنحاولوا اننا نستنشقوا مزيان هذاك الفليو. سيكون مزيان الناس اللي كتعاني من الحساسيه، الناس اللي عندهم الضيقه. وكيف قلت لكم يعني فهو كيساعد في تطهير القصبه الهوائيه. هذا المنتوج هذا او هذه الماده هذه اللي هو المنطول اللي هو فليو. يعني انا حاولت نشارك معكم، يمكن لكم كيف قلت لكم يعني غتلقاوه عند العطاره. هنا بالنسبه للكوكوط ديالنا راها صفرات، كنطفيو البوطه. شوفوا بهذه الطريقه هذه كنحاولوا نفسوا الصفاره بهذه الطريقه هذه فهي كتخرج داك البخار كامل. هذا البخار هذا شنو فيه؟ يعني فيه داك القرفه، فيه القرنفل، فيه النعناع، فيه الحامض، فيه الشيح. فهاد المواد اللي استعملنا كلها مواد صراحه يعني
شنو غنقول لكم عليها؟ فهي وصفة سحرية، مواد اللي سحرية اللي عندها منافع كثيرة كثيرة كثيرة، خصوصا في هذا الوقت هذا. فاحسن حاجه غادي نديرو هو ان الكوكوط ديالنا نحاولوا انها تنفس في الدار كامله باش داك البخار كله يمشي لنا في الدار. كذلك من بعد ما كنحيدوا الغلاقه ديال الكوكوط، هنا كنضيفوا القليل من فليو. وهنا غادي نعاود نوريكم ديك العمليه اللي كنديرو هكا. ملي كنديرو فحال هكا راه العينين ديالنا كيدمعوا، يعني كتكون ديك الرائحه مجهده ديال الفليو. هنا كيف كتشوفوا معايا يعني مسائل اللي هي بسيطه لكن القيمه ديالها كبيره والله، خصوصا انها كما قلت لكم عليها يعني من الوصفات السحريه والوصفات اللي صراحه مفيده بزاف، خصوصا في هذا الوقت هذا. كنتمنى انكم تجربوها. يعني وصفه اللي هي سهله بزاف، ومنافع ديالها كبيره. هاد الماء هذا اللي غلينا فيه حامضه، النعناع، الشيح، القرنفل، عويدات ديال القرفه، ودرنا فيه شويه ديال الفليو. هاد الماء هذا كنخليوه غير شويه كيبرد، وتناخذوا منه واحد الكاس، يعني تنصفيو وتناخذوا منه واحد الكاس. الناس اللي عندهم قرحه ديال المعده يمكن لكم تضيفوا معلقه ديال العسل الحر. الناس اللي كيقدروا انهم يشربوا او ما عندهمش يعني مشاكل في المعده، ما عندهمش قرحه ديال المعده، يمكن لكم تشربوه عادي كيف انا النيس كناخذوه هكا. فهو مفيد جدا جدا جدا. وكانت هذه وصفتنا لهذا النهار هذا اللي كنتمنى ان نالنا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم والعائله ديالكم عبر مواقع التواصل الاجتماعي. فما بقى لي غير نودعكم على امل اللقاء بكم مره اخرى، ومع فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.